مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي غادي يكون ان شاء الله على لوديت جينيرال. بيان سور هذا البروغرام هو ديال ليسونس جيستيون بلو بريسيزامون سيمستر 6 لوديت جينيرال. اول حاجه غادي نبداو بها لا فونكسيون دوديت انترن. غنحاول نعطيو اون ديفينيسيون ولا دي ديفينيسيون على هاد لا فونكسيون هادي. اول ديفينيسيون عندنا هي سي ان اكزامان كريتيك كي بيرمي دو فيريفي لي زانفورماسيون، يعني هو واحد امتحان اللي كيكون كريتيك نقدي اللي كيخلينا نفيريفيو لي زانفورماسيون ديالنا، المعلومات ديالنا. الي ني دان بوزوان دو كونترول، يعني ما جاء الا وكان واحد الحاجه للسيطره اللي هو لو كونترول. اوسي كي نيسيسيت اون ديمارش دانفستيغاسيون recherche le fait, la cause et les conséquences bien sûr, d'évaluation des contrôles internes et des risques باش تحاول تسيطر ديفالياسيون باش تحاول تقيم لينا هذاك الكونترول انترن ديالنا وهذوك لي ريسك اللي نقدروا نواجهوا. L'auditeur qui travaille à partir d'un mandat donné par la direction générale, c'est-à-dire que أن المدقق اللي هو l'auditeur ما كيخدم إلا بواحد الموندا اللي هي التفويض اللي معطيه من عند la direction générale الإدارة العامة, doit élaborer un diagnostic et préconiser des recommandations afin de contribuer à la maîtrise de l'entreprise. يعني كيحاول يعطينا واحد المجموعة ديال التوصيات وكيحاول يدياغنوستي لينا هذاك لا سيتوياسيون اللي فيها حنايا باش نقدروا نتحكموا في الشركه ديالنا مزيان. ثاني ديفينيسيون كتقول لنا سي اون ريفيزيون بيريوديك لي زانسترومون، يعني هي واحد المراجعه دوريه لهذوك لي زانسترومون ديالنا، الادوات ديالنا. دونك ديسبوز اون ديريكسيون بور كونترولي اي جيري لونتربريز، في اللي كتخلي لونتربريز ديالنا تقدر تحكم وتساير هذيك الشركه ديالها. Il est indépendant des services auditeurs, يعني مستقل على السيرفيس d'auditeurs mais dépend de la direction générale, ولكن مرتبط بالشركة ديالنا. C'est une activité indépendante et objective qui donne à l'organisation une assurance sur le degré de maîtrise، يعني هي واحد النشاط اللي مستقل وموضوعي اللي كيخلي l'organisation ديالها واحد لاسيرونس انها تكون متيقنة ومرتاحة من لي زوبيراسيون ديالها، من العمليات ديالها. Il lui apporte des conseils pour les améliorer et contribuer à la création de la valeur ajoutée، يعني كيعطيها واحد المجموعة ديال النصائح اللي تخليها تحسن من هذا الشيء، ومع ذلك بالإضافة إلى ذلك أنها تكري لا فالور اجوتي، يعني تكري لنا القيمة المضافة. ثاني حاجة غادي نشوفوا وهما لي زوبجيكتيف ديال لوديت. Les objectifs principaux des auditeurs internes sont de vérifier que يعني الأهداف الرئيسية ديال هذا الأوديتور انترن اللي هو المدقق الداخلي هما هذا، يعني de vérifier que les procédures en place comportent les sécurités insuffisantes، يعني ديك الإجراءات اللي كانوا المعمول بها خاص تكون عندهم واحد لا سيكوريتي انسوفيزونت، واحد لا سيكوريتي ديالنا. Une procédure qui explicite le fonctionnement de l'entreprise, c'est un manuel qui décrit l'ensemble des tâches responsables objectives confiées à chaque poste، يعني واحد الكتيب اللي كيديكري لنا اللي كيوصف لنا المهام والمسؤوليات ديال كل والاهداف ديال كل بوست. Les informations sont secrètes، مصداقية المعلومة، وباش تكون هذه المعلومة عندها واحد المصداقية خاص شي حوايج اللي هما الغياب، يعني حقيقي يوتيل منفعة ولا مفيد، ديسپونيبل موجود، ميزاجور يعني اجور، اي ان بون رابور. باش تكون واحد لي زوبيراسيون افيكاس، باش تكون هذوك لي زوبيراسيون عندهم واحد القيمه ولا واحد الكفاءه، كنقولوا على ان اون اورغانيزاسيون خصها تكون على جوج الحوايج، تكون ديفيزيون بليس كورديناسيون، يعني تقسيم وتسيير في نفس الوقت، يعني نقسموها ونسيروها في نفس الوقت، يعني كل واحد ياخذ الطاش اللي كوريسبوندون ا سون طرافاي والكورديناسيون ديالو، نحاولوا نواكبوا معها بشويه في ديك لي طرافاي ديالو. Les structures sont claires et actuelles, les organigrammes. On a des organigrammes fonctionnels et hiérarchiques. Concernant fonctionnel, décrit les tâches confiées à chaque poste، يعني كيوصف لنا المهام الموكله ولا المفوضه لكل بوست. ولكن hiérarchique كيديكري لنا غير لي بوست، يعني كيوصف لنا غير لي بوست. ثالث حاجه quoi d'auditer. L'audit porte surtout que l'entreprise exploite et utilise, mais généralement il aide l'organisation à atteindre ses objectifs par le biais de la variation périodique 2. يعني هنا كيقول لنا ان الاوديت كيشمل ولا كيعمم
كل داكشي اللي كتخدم به لونتربريز اللي كتستعملو، وهذا الشيء كامل باش ايفالوي، باش تكون عندنا واحد ليفالياسيون بيريوديك في الماناجمنت دي ريسك، يعني اداره المخاطره، اللي كيكون هذوك لي بروسيسوس ديالها متطابقين ولا كما كنقولوا كونفورم ا لو اس 31000 يعني 31000. وكيكون انه بالنسبه للكونترول، وكيكون بالنسبه للغوفرنونس د لونتربريز يعني حوكمه الشركات. وهذا الشيء كامل باش يعطينا واحد التوصيات اللي كيكون مفيده، عندها واحد المنفعه لينا. ليستوار د لوديت، عندنا اوديت كونطابل فينونسيير فيز لا سيرتيفيكاسيون دي زيتا كونطابل فينونسيير، يعني كيعطينا ديك لا سيرتيفيكاسيون ديال هذوك لي زيتا ديالنا. اوديت انترن فيز ليفالياسيون دو سيستيم دو جيستيون، يعني كيحاول يوصف لينا ولا كيحاول ايفالوي لنا هذاك لو سيستيم ديالنا. Audit opérationnel vise l'évaluation de l'ensemble des fonctions de l'entreprise, bien sûr. Caractéristiques d'un audit. يعني l'audit هو واحد l'examen méthodologique d'une situation، يعني واحد الامتحان كما كنقولوا ميثودولوجي نهجي في ديك اللحظه ديالنا. pour l'auditeur interne il porte sur les états financiers، يعني بالنسبه للauditeur interne، بالنسبه للمدقق الداخلي ديالنا كيهتم ولا كيشمل les états financiers. يقدر انه يوصل حتى انه يكون اوديتور ليغال، يعني واحد مدقق قانوني ولا كونتراكتويال ولا تعاقدي في مجموعه ديال المهام، مجموعه ديال لي دومين. خصو يكون واحد البيرسون لي كومبيتونت انديبوندونت، يعني مستقل وكفؤ، وتكون الكفاءه ديالو ديمونسيونيل، يعني متعدد الكفاءات، وخصو يكون فوق كل شك être au-dessus de tout soupçon. Validité matérielle des éléments. L'auditeur doit fonder son examen sur des normes statistiques tirées de son expérience professionnelle ou connaissance. يعني l'auditeur كيحاول انه يدير هذاك ليكزامان ديالو بدوك التجارب السابقه ديالو ولا المعلومات السابقه ديالو ولا التجارب المهنيه اللي دار دوز في حياته، باش يعطينا واحد لا فاليديتي ماتيريال ديال دوك لي زيليمون ديالو. conformité du traitement de ces faits avec les normes et les procédures، يعني خصو يحترم لينا les normes et les procédures، الإجراءات داكشي اللي معمول بها. une opinion motivée plus analyse plus recommandation، يعني واحد الرأي اللي كيكون موتيفي، واحد l'analyse، واحد recommandation. il doit préconiser des recommandations utiles pour les résolutions ou l'amélioration de la situation auditée، يعني كيعطينا واحد المجموعة ديال التوصيات اللي كتكون عندها واحد المنفعة انها تحل ولا تحسن من هذيك الحالة اللي كندقوا فيها. Le champ d'application de l'audit, bien sûr. Maintenant, audit de régularité, audit la conformité aux normes, standards, règles, lois, etc. bien sûr. Maintenant, audit d'efficacité, vérification de la réalisation optimale des objectifs, ainsi que la manière et la possibilité de faire mieux. يعني نحاولوا اننا نلقاو داك الحل الامثل كما كنقولوا. audit du management، خصنا نفيريفيو هذوك لي زوجي ديالنا، ديريكسيون، لورغانيزاسيون، كورديناسيون، كونترول، بلانيفيكاسيون ديال لا ديريكسيون ديال الماناجمنت ديالنا اللي هي الاداره ديال الماناجمنت. بوزيسيونمون د لا فونكسيون دوديت غادي تكون على 4 ديال الحوايج ان شاء الله، على لوديت انترن مع لوديت اكسترن، لوديت انترن مع l'inspection، l'audit interne مع contrôle de gestion، l'audit interne مع contrôle interne. نبداو اول حاجه مع l'audit interne l'audit externe، وغنشوفوا شنو هي لا ديفيرونس بيناتهم. هنا كيقول لنا ان لا ديفيرونس بيناتهم من غير لا بيريوديسيتي، ستاتيو، لوبجيكتيف، لانديبوندونس، شون دابليكاسيون، بينيفيسيير. على ان l'audit interne كيكون عارف مجموعه المعلومات، عنده مجموعه المعلومات على الشركه ديالو. علاش؟ حيت هو انترن، يعني باغمي لي زوفريي اللي كاينين في الشركه. وحنا كنعرفوا ان شي واحد خدام في الشركه كيكون عنده مجموعه معلومات على الشركه، يعني ما كتخفى عليه حتى شي حاجه، وكيكون عارف اي حاجه على لونتربريز، في حين انه كيكون عنده نقص في المعلومات على لونفيرونمون د لونتربريز، يعني ما كيكونش عنده احتكاك بلونفيرونمون د لونتربريز بزاف، ما كيكونش عنده معلومات عليها. في حين ان لوديتور اكسترن عنده مجموعه معلومات على مجموعه من الشركات، يعني كيكون عارف لونفيرونمون د لونتربريز مزيان، وكيكون عندهم درايه بمجموعه من الشركات اللي تقدر تكون في ميم اكتيفيتي وحتى لو ميم سيكتور. كنحاولوا اننا نشوفوا جوج ديال لي زيليمون بالنسبه لا ديفيرونس اللي كاين بين لوديتور انترن و لوديتور اكسترن.
نبداو بحال اول حاجه اللي هو الموندا هو التفويض. يعني ملي كنفوض لك انا كنقول لك الموندا يعني كنفوض لك واحد الحاجه. الموندا ديال لوديتور انترن يعني كتفوض ليه الريسبونسابيلتي من طرف لا ديريكسيون جينيرال الاداره العامه. ولكن بالنسبه للوديتور اكسترن كتكون من الكونساي دادمينستراسيون يعني من مجلس الاداره. بالنسبه للميسيون كيكون بالنسبه للوديت انترن داكشي اللي كتبغي لا ديريكسيون، يعني الاهتمامات ديال الديريكسيون ديالنا الاداره ديالنا كيخدم على لوديتور انترن. ولكن لوديتور اكسترن كيخدم على المصداقيه ديال لي كونط انويل. كونكلوزيون كنعرفوا بان لوديتور انترن عنده درايه بجميع المعلومات على الشركه، دونك غتكون عنده واحد لا كونستاتاسيون لي ابروفوندي معمقه بزاف. ولكن لوديتور اكسترن يعني الاداره شنو هي اللي كتبغي تبين لي، ولا شنو هي اللي كتبغي توريه، ولا شنو هي اللي كتبغي تخليه يدقق، كتكون عنده واحد الدرايه اللي كورت قليله وماشي متعمقه بزاف، حيت ما كياخذش داك المعلومات وما كتكونش عنده درايه بالمعلومات ديال الشركه كامل. لوديتور انترن الى انسبكسيون عندنا 6 éléments. efficacité régularité bien sûr هي اول حاجه. concernant l'auditeur interne يعني كيكون le contrôle et le respect des règles. l'inspection تا هو le contrôle et le respect des règles ولكن ما كيانتربريتيش وما كيرمي اون كوز، يعني ما كيانتربريتيش لان ما كيعطيناش واحد الانتربريتاسيون وما كيوكلها حتى شي واحد اخر. بالنسبه للميثود ديال لوبجيكتيف bien sûr qui compte sondage aléatoire, l'évaluation du système, trouver la cause du problème ou éviter la répétition des problèmes. بالنسبة للإنسبكسيون كيكون لو كونترول إكزوستيف يعني شامل، كيكون لو سانكسيون و remettre en ordre de résolution. l'intervention كما قلنا نقول على l'audit interne كيكون sur un mandat يعني بواحد التفويض. l'inspection spontanée وقت اللي بغات عفوية. élément l'évaluation عندنا le chef est toujours responsable. السنتنا كيقول لك ان لو شيف اللي هو اللي ريسبونسابل وكيركز لينا على السيستم كتا ما كيركز لينا على اللون. لانفيرس الانسبكسيون كيقلب لينا على شكون اللي دار لينا المشكل كيعاقبو وكيركز لينا على الانسان كما كيركز لينا على السيستم. بوليس وسيرفيس عندنا لو كونساي يعني كيكون غير لو كونساي في لوديت انترن، ولكن الانسبكسيون كيكون لو كونترول. سيليكسيون و سيليكتيفيتي répond aux préoccupations de la direction générale كما شرحنا قبيله. وهنا l'investigation approfondie et contrôle يعني بالنسبه للانسبكسيون كتكون عنده درايه معمقه وكيكون فيها حتى لو كونترول. عندنا لوديت انترن اي لو كونترول دو جيستيون. باش نحاولوا نلخصوا هذا الطابلو كامل ونحاولوا نفهموه مزيان، لوديت انترن كما قلنا انه كيكون مرتبط بشي حاجه كيعطينا غير لو كونساي، يعني ما كيتعمقش معنا في انه كيدير دي كالكول دي ميثود ماتيماتيك ولا هادي باش يعطينا واحد دي شيفر اللي غادي نخدموا عليهم. هذا هو الفرق بينه وبين لو كونترول دو جيستيون. يعني الكونترول دو جيستيون كيخدم على دي شيفر، كيخدم على دي ميثود ستاتيستيك، كيخدم على دي زاناليز كوم لي زاناليز دي زيكار، les études de rentabilité, les études de solvabilité, كيكون واحد دي طابلو دو بورد اكسيتيرا. وكيكون حتى لي ريشيرش اوبيراسيونيل يعني كيخدم على دي ميثود اللي هما بيورمون ماتيماتيك وكتلقى فيهم الخدمه ودي شيفر ودكالكول اكسيتيرا باش يعطينا واحد الريزولطا اللي غادي نركزوا عليه ونخدموا عليه. في حين ان لوديتور انترن غير داكشي كيكون اكري، يعني كنحاولوا نعطيو دي كونساي اكري وكنحاولوا غير اناليزيو سيتو. هذا هو الفرق اللي كاين بين هاد الجوج بخلاصه وبعجاله. auditeur interne et le contrôle interne. La différence entre le contrôle et l'audit interne يعني هنا الفرق بين الكنترول والاوديت interne يعني التدقيق الداخلي والتحكم الداخلي. l'audit interne est une fonction qui évalue le système يعني التدقيق الداخلي كيهتم لينا غير بالإيفالياسيون ديال لي سيستيم، ولكن لو كونترول انترن هي واحد المجموعه ديال لي سيكوريتي qui manifeste dans la procédure, les méthodes, l'organisation, etc. اللي عندها واحد الهدف اللي هو la sauvegarde et la protection du patrimoine. في حين ان الاوديت كما قلنا قبيله كيركز لينا على السيستم ليفالياسيون ديال السيستم وعطينا دي كونساي باش نحاولوا ناميليوري ولا نلقاو اميليوري باردون باش نحصلوا على واحد الميتريز ديال ديك لاكتيفيتي ديالنا. بالنسبه لا كاليتي دو لانفورماسيون كونطابل اي فينانسيير باغي بحال يعني بحال لوديتور انترن بحال كونترولور انترن. l'application des instructions de la direction
حتى هما كيكونوا بحال بحال، ما كاينش شي فرق بيناتهم. حاجه واحده كونسيرنو هاد جوج الاخرين، سي كو ان خاصك تركز مزيان وتعرف بان لوديتور انترن ما كندويوش على لوديتور اكسترن. يعني الا جينا نطبقوا على لو كونتر لا ديفيرونس اونتر لو كونترول اي لوديتور اكسترن، ما غنلقاوش ان لا كاليتي دو لانفورماسيون كونطابل اي فينونسيير باغاي. علاش؟ حيت غنلقاو ان لو كونترول انترن عنده معلومات كثيره اكثر من لوديتور اكسترن، وهادشي شرحناه قبل في لوديت انترن و لوديت اكسترن. يعني قلنا ان واحد كيكون عنده درايه بالشركه حيت خدام فيها، الاخر ما عندوش درايه بالشركه حيت ما خدامش فيها بيان سور. وهذا هو الفرق اللي كاين. حتى لهنا غنكونوا سالينا لا بروميير بارتي ديالنا من لو كور ديال لوديت جينيرال. نيزيت با بوزي دي كيسيون في لي كومونتير. ما فهمتوش شي حاجه كثر غنحاولوا نشرحوها في الفيديو الجاي، ونحاولوا نطبقوا ليها في البدايه ديال الفيديو الجاي قبل ما نافونسيو في الكور ديالنا. كان شي حاجه ما مفهوماش بقى غامضه، شي حاجه ناقصه مازال ما شرحناهاش ولا ما كايناش في الكور، نحاولوا نضيفوها في الكور قبل ما نافونسيو فيه. خليو لي هادشي كامل في لي كومونتير، وما تنساوش جيم وبارطاج وحتى سبسكرايب ودي كومونتير بموتيفاسيون بيان سور. تهلاو في راسكم، ونتلاقاو في لابارتي الثانيه ديال هاد الكور ديالنا ان شاء الله.